مع بعض نعمل شرشوبة جميلة بنستخدمها طبعا كتير في الجداريات المكرمية والستاير وفي ديكورات كتير. هنستخدم خيط محلول، لازم أن يكون بيور طبعا عشان يبقى سهل التسريح. أنا استخدمت 40 سنتي طول الخيوط، استخدمت 6 خيوط. طبعا الكثافة اللي انتوا محتاجينها اعملوها، وبجيب كده خيط وبقسمها من النص بالظبط، وبربط الخيط كويس قوي واشده جامد، وبعد كده ابتدي اسرحه. وطبعا كل ما الخيط يبقى ناعم وبيور بيبقى التسريح زي كده اسهل بكتير جدا جدا. تمام، بسرح الناحية التانية برضو. وبعدين هسرحهم كده، اعملهم على بعض، وبعد كده اسرحهم تاني كويس قوي. بعد كده هجيب خيط تاني والفه من الجزء ده كده، اعمله حلقة والفه على الاقل 4 مرات. بعد كده هدخل الخيط في الحلقة دي واشد الخيط جامد من فوق ومن تحت، واقص الزيادات اللي فوق واللي تحت. تمام كده. بعد كده هسرحه كمان مرة واساوي الشراشيب بقى اقصها كده، قصيتها. وبعد كده طبعا انا لو حابة ان انا في الجزء اللي فوق ده استخدم خيط سيرما، تمام، هيبقى برضو الشكل جمالي، هيبقى حلو قوي في الجزء ده. ولو حابة طبعا برضو اركب خرزة هركبها بكل سهولة. كل ده طبعا بيضيف قيمة لأي منتج احنا بنشتغله، وبيخلي الشكل الجمالي النهائي والفينش مظبوط وجميل ومتقن. تمام. آه، احنا كده ركبنا الخرزة. طبعا الخيط اللي طالع من فوق ده نقدر بقى نعلق منه الشرشوبة في اي مشروع بقى، اي في الجدارية وفي الستارة، من الجزء ده، وبنربطه على المشروع كده من ورا، وبنقص الزيادات عشان برضو ما يبقاش واضح في الشغل اللي احنا عملناه. اتمنى الفيديو يعجبكم، وهو سهل وبسيط جدا. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.